دونك السلام عليكم. في الدرس الثالث لا سويت ديال ميكرو كنترولور بيك 16 اف 84. الدرس الاول شفنا شنو هو ميكرو كنترولور وبالضبط لو بيك ديالنا اللي هو لو سوجي ديالنا بيان سور. من بعد شفنا لو لوجيسيال ايزي سبوترز كيفاش نخدمو فيه، كيفاش نشعلو دي ليد ايتترا. ابخي درنا واحد جوج د لوميير بان ميكرو كنترولور اللي قلنا كنكليكيو دو فوا. كما قلنا ميكرو كنترولور كنحطو فيه فيشي ديالنا بوان اكس. منين كنجيبو هاد بوان اكس قلنا من الميكرو سي برو فور بيك، هو هذا كنحطو البروغرام ديالنا. هنا كنا خدمنا هاد تريز بي جو دانستركسيون ديال بيك تريز بي. كيفاش تكونفيغوري ريجستر، ولكن هنا il s'agit du port B حيت خدمنا غير port B اللي لينا. درنا بالبينير كلشي يعطينا زيرو، دونك كاع لي بات غيكونو دي سورتي. هنا port B سي بور دوني 5 فولت ولا ما تعطيش. باغ اكزومبل كتعطي 5 فولت في ار بي 3 كما قلنا. ار بي 3 هي هادي، نديرو بلاي باش تفكروا شويه. فوالا هنا غيعاود يطفى. علاش؟ شعل وعاود طفى. الانستركسيون الاولى قلنا ليه غتشعل، من بعد قلنا ليه غتسنى واحد 2 سكوند. هنا فين كيجي الدور ديال لا فونكسيون ديلاي، من بعد غتعاود طفي. دونك داكشي اللي دار ما كاينش مشكل. في الاخر ديال الدرس الثاني قلنا باللي غادي نشوفو كيفاش لي بات ولا بعض لي بات اللي بغيتو يكونوا دي زونطري. هنا عطينا كلشي الزيرو كما قلنا كيكون سورتي. هنا غنشوفو كيفاش يكون اونطري. باغ اكزومبل غنعطيو هنا 1، دونك 1 هي ار بي 1 غيكون اونطري، يعني هذا ار بي 1 غيكون اونطري. دونك بويسكو غيكون اونطري ما نحتاجوش فيه الليد، نحيدو عليه الليد. بطو هذا شويه جليسيو باش نبان مزيان. غنقول لكم علاش. هذا تا هو جليسيو شويه هنا. فوالا المهم حنا دابا حيت غير كنشرحو من الاحسن داكشي يكون منظم. انا خويت هاد البلاصه حيت غنخدمو بها ان شاء الله. دونك هنا غنكومبيليو. قلنا الا كومبيلينا سي با لا بين ديال نعاودو نهزو فيشي. نديرو بلاي. داكشي شحال ما كاين حتى مشكل، خدم. الا لاحظتوا معايا واحد الحاجه في الانستركسيون الاخرى اش كاين، كلشي 00. دونك حتى واحد ما عاطي 5 فولت، يعني كلشي زرق. وإلا عاودنا درنا ستوب و بلاي، فاش كيكون عاطي 5 فولت كيكون حمر، فاش ما كيكونش عاطي كيكون زرق. هنا ولا كري، فهمتي؟ يعني ما عاطيك 5 فولت، ما عاطيك 0 فولت. حيت حنا هنايا كونفيغوريناه كوم اونطري، عطيناه 1. كيفاش غنستافدو منه؟ حنا بامكاننا نشدو هذا باور، نديرو بيان سور باور ونعطيوه 1. ولكن هادي تبقى ديما عاطيه 1. هاكا ساير، هي ديما عاطيه 1. شتا هو ولا احمر. هذا كنعطيو 5 فولت كنخشيوها في ار بي 1 حيت ولا اونطري. هاكا ساير. داكشي علاش كاين واحد الكومبوزون في ايزيس كنمشيو بي كوم دابيتود، كدير لوجيك ستيت. هو هذا لوجيك ستيت. هانتوما تشوفوا واش كيدير لوجيك ستيت. حطوه هنا، قلبوه. فوالا باش يديبلاصا. ما علينا مضيعوش معاه الوقت. ليو اش كيقولك؟ الا كنتي داير بلاي هنا كاينه 1، يعني انا مخاشي ليه. الا قلبتها 0 ما بقيتش خاشي ليه. تو سامبلومون يعني كنتحكمو، غنخشيو فيه 1 ما غنخشيوش 1، غنخشيو 1 ما غنخشيوش 1.
غتقول لي انت فاش غتنفعني هاد القضيه هادي. انا نقول لك فاش تنفعك. باغ اكزومبل غنجيو هنا عطيناها زيرو، غنديرو اف. انا قلت لكم هنايا تقريبا بحال راك كتبروغرامي بالسي وانت غتفهم. غدير اف شحال هداك اللي اونطري شنو هو ار بي ان، يعني اف بور بي سوا 0 بي 0 0 3 4 5 6 7 8. اش قلنا ليه؟ قلنا ليه الى البور الى البور، هذه هي السانتاكس ديال قلنا ليه الى بور ماشي البور البات ار بي ان فيها ان، يعني حنا مدخلين لها ان. انت راك عارف راه ولات اونطري، يعني كتسنى تدخل، ماشي كتكون انت غادي بواحد واحد لو بلان بيان سور ما درتيها اونطري تعرف علاش. يعني الا كانت ان غدير لينا شي حاجه، بار اكزومبل بور بي reçoit 0 بي 0 0 0 0، ولا نديرو 1 0 0 0 4 5 1 6 0 1. اش قلنا ليه هنايا؟ نشوفو واش يدير ونشرحو من بعد. اش نديرو بلاي كومبيلينا بيان سور. هنايا شاعل ار بي 3 طفى، ما دار والو. علاش ما دار والو؟ شوفوا هنايا كاينه اون كونديسيون. الا عطيتك ان في الباط ار بي ان عاد دير ليا هادي. اما انا عاطيك اش عاطيك زيرو، ما دير ليا والو. عطينو ان دابا ياك، دير بلاي. شتو شطرا ار بي زيرو بقات شاعله، ولكن طفات ار بي 3 وشعلات ار بي 2. اش قلنا ليه هنايا؟ شعل ار بي طفي ار بي 3 وشعل ار بي 2. علاش؟ تو سامبلومون حيت عطيناه هاد الان هنايا. صافي، هو صافي تسالى البروغرام هنا. ما يبقاش يدير تيست اشاك فوا. من بعد غنشوفوا لي بوكل اشاك فوا دير التيست اللي بغيتي نتايا وتحكم ديك الساعه مانيبيولي مزيان الميكرو كونترولور ديالك. هنا عطينو زيرو بلاي، غيدير الانستركسيون الاولى ديلاي، غيطفيهم، غيجي يقلب غيلقاك عطيه زيرو هنايا. صافي غيمشي فحالو الله يعاون. حبس نتا تعطيه ان تلقي لي ان من الاول، يعني دخلتي ان في ار بي ان، غيجي يدير الانستركسيون الاولى غيشعل هادي وهادي، غيقلب واش صحيحه عطي انت هو يعطي ويدير الانستركسيون اللي قلتي ليه يدير. يعني هنا اف الى لقيتيني عاطيك واحد في ار بي ان دير لي السي هادي. دونك هنا عرفنا امتى كنحتاجو بات تكون اونطري. يعني هذا كيتسمى بحال وركتي على شي بوطونه، يعني عطيتي انت الميكرو كنترولر عطيتيه، ماشي تسنيتي هو يخرج لك، عطيتيه وقلتي ليه شي يدير من مورا داك الان اللي غيلقى. دونك هذا كانت فونكسيون كونديسيونيل. دونك اف السانتاكس ديالها كدير اف اونتر بارونتيز ديك لا كونديسيون اللي بغيتيها يتاكد منها، هذا كيتسمى تيست. دار تيست وشنو بغيتي يدير. هنا حيت عندنا انستركسيون وحده ما درت والو، ما درت لا اكولاد لا والو. فاش كيكون عندنا بليزيو انستركسيون كدير بيان سور اكولاد هكا، وشي انستركسيون اخرى باغ اكزومبل بور ا مثلا غوسوا. انا نقول لك بور ا اش نديرو فيه 0 0 0 0 0 1. انا داير واحد الغلط هنايا، ولكن نخلي بلاني باش تفهموا مزيان واحد لا نوسيون، واحد الكونسيبت. هنا اش قلنا ليه؟ قلنا ليه السي الا عطيناك ان، نتوما
نفترضوا درنا هنايا، شنو هو خصو يلقى؟ ما يمكنش، خصو يلقى خارجه. علاش خارجه؟ حيت هنايا صورتي خصو يلقاها خارجه، ولكن هنا عطيتو خصو يلقاها داخله حيت هذا اونطري. فهمتيني ولا مفهمتينيش؟ فوالا، غيتحقق يلقاها داخله. مثلا اش قلنا ليه يدير؟ السي شعل لينا ار بي 0 ار بي 2 فاش تلقاها، و او ميم طون، ماشي او ميم طون مي بور ا شعل لينا ار ا 0. فين هي ار ا 0؟ كومبيليو ها ار ا 0. ار ا 0 نلصقوها مع واحد الليد خضرا، ماشي مشكل، ليد خضرا حيت قلنا ديود خصها سميتو. فوالا، نديرو بلاي. عطيتيه تحقق، غيدير لك شعل لينا هادي وشعل لينا هادي. هاديك وهاديك شناهي؟ يلا هاد لانستركسيون، ولكن هادي ما دارهاش لينا. علاش عطيناها السي خرج لينا واحد من هنا، خرج لينا واحد يعني خرج لينا 5 فولت من هنا، وما خرجوش لينا. علاش؟ تو سامبلومون حيت ما كونفيغوريناش الريجستر ا، يعني حتى هو بحالو بحال صاحبو. تريز وسواق 0 بي 00000. بغيتهم كاملين يكونوا دي سورتي بيان سور. كومبيلي. دابا نمشيو نديرو بلاي. غيدير لانستركسيون، عطينا دار التيست، لقى شعل لينا هذا تو سامبلومون. سي بون. دونك هذا كان كيفاش اننا نتعاملوا مع واحد ريجستر اللي كونفيغورينا بعض لي بات ديالو كوم اونطري، ماشي بالضروره سورتي كما شفنا في الدروس اللي فاتوا. ان شاء الله تو دابور شفنا فونكسيون كونديسيونيل اف، شفنا السانتاكس ديالها كي كتخدم. من بعد نشوفوا ان شاء الله لي بوكل باش نديرو ان جو دو لوميير مزيان. وان شاء الله لو بوت ديالنا هو يكون اننا نرياليزيو ان بوتي بروجي عباره عن ان فو روج. المهم نتوما تقدروا تحاولوا تقادوه من دابا، ولكن من بعد ما نشوفوا لي بوكل. ونتلاقاو في الدرس الرابع ان شاء الله.